السلام عليكم البنات، كيفكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو تكمل الفيديو السابق، كنت جبتكم بارلينغتون وريت لكم اش كاين ما كاينش. اليوم ان شاء الله غادي تخرجوا مانهاتن تحويسه ان شاء الله شابه، غادي تعجبكم بزاف بزاف. l'essentiel ما تنسوش تخلوا لي like، شجعوا القناة وخليكم معايا في هذا الفيديو الشباب. واو، تايم سكوير، الكاميرا لكم شوية تايم سكوير. شوف من هذا كاع يكون الريح والبرد شي بلايص وهي تكون دائما حامية. والله هاتني في ثروة، كل ما نجبد التليفون وبغي ندير لكم فيديو لازم يخرج لي واحد داير موسيقى. هاي ما فهمتش علاه. المهم البنات عندكم موسيقى ثانية في كل بلاص، في كل بلاصة موسيقى. اليوم انا لابسه ensemble classique. داري انا كي تجي هنا نلبس غير حاجة سروال ليكات. اليوم انا لابسه ensemble mais مزيان، ماش كاين بزاف حمام البلاصة هنا، شوية برد الحال خبط. سمعوا الحس، سمعوا. وشكم هذه هي منهاتن، الحس ما يحبش فيها. إلا تجروا لازم تجروا تخولهم الطريق، parce que أولوية ليهم، ممنوع توقفوا لهم في الطريق ولا تقطعوا. l'essentiel انا داخلين تايم سكوير، فين انا فيه؟ انا غير مبلعين دعواهم عندهم construction. ايوا واش رايكم؟ عجبتكم الدعوة؟ هنا كاع اللي يسكنوا في منهاتن مقرقجين، حس بزاف فيها. بالنسبة للبنات ثاني اللي سقسوا على منهاتن اذا فيها خدمة، خدمة فيها منها وعليها، mais الكرا فيها غالي، كرا taxes كلشي فيها غالي، ماكله شراب كلشي. اذا قبضتي خدمة زينة اكيد غادي مريحه يعني. هذيك علامة كنت فيه jamais تصورت عندها، اللي جيت تصورتها. شباب حيه هنا راهي تخبط واحد سمعت عريح. في الجهة الاخرى كانت حمان شوية. شوفوا هذا البط والواس دائما هنا. تصوروا معاهم. مانيش باغي نهضر بزاف، من بعدكم تفرجوا تشوفوا شوية وتستمتعوا. شريتوني كيما هذه وتخدمي بها. هذيك البلاصة اللي هي كاع ما تخواش، رحت لها خطره ما عاودتش وليت. واللي راكم عارفين الرقيص والشطيح راه ملهي، هذا ما يبغوا. هنا اوتيل تاع شيراتون، شوف الدخلة تاع الشابو روعه كاع ورد. شوفوا الوطن اللي قارب غير ليكس، ولا يجوا يدوهم منها غير ليكس parce que يجوا غير صحاب الدراهم اللي لا فيها بديك الحسبة غالي. اللي تروحوا لها تلقوها هكا. شوفوا حيه كي منظمة كي شابه كلاسه في كل بلاص. شوفوا هذا restaurant على برا شحال شباب طبعا. انا على ما ندخلش هادو les restaurants تاعهم parce que شي حلال زعما، الا اذا ديتي باستا ولا اذا ديتي طرف حوت ممكن ماشي frais يعني congelé. ايوا على هذا ما ندخلش عندهم، نفضل اني نشري على restaurant على ال truck ولا ناكل بيتزا ولا حاجة. وكاين هنا ثاني عندكم برا، هذه من وقت كورونا هي قاعدة تخلاوها parce que عجبتهم شابه. كاين هذا ثاني نظن واحد اخر، نظن ماشي غير هو، واحد اخر هذا. شحال شباب. المهم حنا رايحين ان شاء الله دوك نفطروا، ايوا نكمل معكم الفيديو. خليكم معايا البنات وتسجدوا لي like. اليوم خرجتكم غير باش نحوس بكم، ما خصني نهضر في حتى موضوع سمحتوا وما كثرش عليكم الهضرة، خليكم غير تشوفوا. ايوا المهم وصلنا البنات، وصلوا ليدينا. عييت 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 اليوم تاع الصح والله الا عييت بالمشي. هات تشوفي هانت ديري هكا، قاعد كنت لك الصابون. شوفوا النظام شحال يعجبني النظام. السلابيت هذوك ما يخطوش البلاصة ونشفوا غير اليدين، الصابون كلشي كاين الله يبارك ما شاء الله. شاو حبي شوف حتى الريحة هنايا، ها هما الطواليت حاشاكم. الروايح هادي اللي هبلتني لقيتها غالية اونلاين، مراية canapé وين نجمعو. هذا تقولوا عليه تواليت نتوما؟ ما يبانش تواليت. المهم غادي نفطرو، غادي نروحو لصاله الاجتماعات كيديروا فيها réunion هي نفطرو فيها parce que واسعة وشابه. شو الدخلة ثاني كشابه هادي هنا. l'essentiel نفطرو من بعد نكملو فيديو نعاودو نخرجو ان شاء الله في الليل. ايوا خليكم معايا البنات، شفتوا لي like. c'est bon البنات فطرنا، باش نطول عليكم فيديو بزاف ديكم فطور وكلشي. المهم عندي ليموناد، بنتي ما نشربهاش ليموناد، نعطيها جي. هنا كاين هادي، شوف وسط building، نشرو منها l'essentiel. دوك نشوف شنو ندي لهادي apple، لهادي تاع ال orange. هلا. المهم مجمعين شربة في ليموناد، مازال ما خلصتهاش القرعة، خلصتها بالتليفون parce que تخلصو بالكارطة ولا بالتليفون، يعني ما تخلصوش بالكاش. ستو هادي هنايا تاع building، هنايا ما يخلصوش بالكاش، يخلصوها بالكارطة. ايوا المهم شريتها انا بنتي parce que انا جبت هادي تاعي meilleur غاز، ما نعطيهاش الغاز بنتي. ايوا تحية الجزائر. ها علامة الجزائر وراه في التليفون. المهم غادي نقعدو نريحو ومن بعد ان شاء الله نعاودو نخرجو، بالك نحاول نخرج بكري باش نروحو drugstore. مش عارف شحال راهي الساعة parce que دائما نصب روحي هنا قاعدة حتى الليل ما نقضيش صوالحي كاع. المهم انا جيت عاجة باش نبدل شوية جو، في شحال ما جيش، خطره جاي ان شاء الله نجي وحدي نجيبكم معايا، نديكم بارلينغتون ونحوسو ثاني غاية. L'essentiel calme، راه نشوفو ال calme. علامة بانت لي واحدة الثقيلة، كنت باغي ندير لكم live والله mais حسيت روحي عايه، جاتني ثقيلة parce que الصباح نضت شوية بكري ومع تفطري وشربي ليمونات تثقلي صاي تبغي ترقدي. ايوا بنتي والله لا عينيها محمرين ومبغاش ترقد، حمرين عينيها باغية ترقد وقاعدة تقاوم. هذا ال room كي شابه هاد الصغيرة كنت وريتها لكم من قبل، كي كنا نجيبو نفطرو فيها عندكم بنتي، حاولت كلشي حاولاتها. هيا جبت ال charger تليفوني عندكم، التطور كي داير حالكم، وين تروحو تلقوا les prises وين تشارجو تليفوناتكم. كاين no food، حنا شحال من خطره فطرنا فيها. هيا l'essentiel كنديرها يتشارجا ومن بعد نكمل معكم فيديو. ها انا خرجنا في النهار خمن الليل، الظلام الظلمة شوية شوية. غادي نروحو ل DSW، خاص نشري صنداله لبنتي. ايوا ان شاء الله تكون ديكم تشوفوا معايا، parce que هذا DSW كما قلت لكم من قبل صوالحهم كاع شابين، يعني ماركة شابين حيه، وحيه اللي تشروها عليهم تشد. هيا قلت نشري لها صنداله من ثم خير تكون متينة وتشد لها هاد الصيف. هيا نروحو ان شاء الله، نروحو حكا drugstore هو الاول. ايوا غادي نروحو drugstore قبل ما يبلع وندهمو DSW. صاب شاعر الحمر. ما تروحو تلقوا هاد تاع الماء الله يسك شابين. هوا هذا restaurant البنات، حاطين عنده هذيك l'auto décor. شي اتيرو الناس. هنا كاين حفلة مجايبين مغني والدعوة مخلطه وموسيقى بزاف. حبست ال son. L'essentiel البنات اللي بغات تشوف محل تاع DSW اللي غادي نبارطاجي معاكم الخطرة الجاية، وغادي نبارطاجي معاكم ان شاء الله صوالح اخرين شابين. انتظروا الفيديو الجاي ونقول لكم مع السلامة حبيباتي، ما تنسوش ال like والدعم وال partage و bye bye.